هاد خونا هذا والله حتى كيهربني. الاخوان، تفرجوا معايا في هذا الفيديو. بحال هاد الكماره ديما كتلقى نادم. هذا راه كافيين. انا كانوا ملي كان المال، ويلي ما درت فيهم. انا راه كان عندي car ديالي، انا كان يدير كازا بني ملال، ايه appel وحده يقلب موها لطنجه، الله يبوه بدا يهبط للشمال. كنت واحد الخايب انا، واحد الخانز مني، ما كنت حتى واحد ما يحملني. الخدام كنت تخلصهم الخدام، والله العظيم. ولكن كون عرفنا المال ديك الوقت كون عندي جوج قهاوي. دابا انا عارف كازا، كازا ما كنتش نحيد ثاني. ويلي شو دابا ولادي ولاو يدوروا معايا. الدريه مسكينه بنتي اللي تشري الجلال والقوامج شوها خزي. هذاك تلقى سمساره ديال الكراجات. شوف اش حايبي، الكراج في واحد الموبل فيه الثقيل. في الصباح اللي كاين الكريساج، فهمتي؟ العشية راه كاين الجدرميه، ما تيفيقوش بكري. الله يحسن العوان. ها اش بالك؟ والله العظيم الا قلت لك واحد الكراج دير فيه الحشيش، دير فيه ساني كروه، وفي العيد دير فيه الخرفان. قلت لك زوين، ها خاصو شوية السياقه، كاين شي فيران وكذا. نصيفط لك ثلاثة الخدامة في العشيه، الصباح يجيو عندك ينقيو لك المحل وكذا. اش كاين؟ ها شي قهوة في العشيه. هذاك تلقاه ما عمرو خدم ولكن عنده معلومات. شي الشركة صاحبي، انا نقول لك الشركة ملي كتخدم الناس ما كديكلاريش بهم، فهمتي؟ راهم كتخدموا 12 ساعة وهي مديكلاري بهم 6 سوايع. انا نقول لك انا عارف صاحبي. دابا انت بغيتي دير projet ديالك كيقتلوك بالضرائب. هذاك النهار قمرت على واحد العاوده صاحبي، صاحبي لقيته مهرس من رجلي. خاص لي يهرس امك انت من رجليك. سير دير شي حاجه. مسطي مرة اخونا، ما ربنا كيدبر على الفيكورات.